السلام عليكم، معكم رشدي مهدي. مرحبا بكم في هاد لاسيري ديال الفيديو على ويب باك. الصراحه قبل ما ندوز للشرح بغيتكم ديما تبوزيو لا كيسيون: علاش انا محتاج اون تيل تكنولوجي؟ علاش انا محتاج الويب باك؟ في هاد الحاله نقدر نجاوبكم، ومتي علاش لا نقدر نقنعكم. نشوفوا ان اكزومبل. مثلا عندي انا هاد بروجي، والبروجي ديالي محتاج ديبوندونس، مثلا جيكويري، محتاج اللايت بوكس اي دوطخ ليبراري اكسيتيرا. وفي الاخر ديما كنديرو واحد الفيشي غالبا انا كنسميه كاستم، كاين اللي كيسميه سكريبت. انا عندي دابا هادي ديبوندونس اللي مازال تيخدم بهاد لا ميثود هادي سي اون ميثود ديباسي اي ديكونسيي، سالات مدة الصلاحية ديالها. فوالا بصراحة علاش؟ لان البروجي ديالي ولا لاباج ديالي ملي غتشارجا، ايماجينو عندي 10 ديال لي ديبوندونس، دونك غادي يشارجي لي 10 المرات. عندي 20 ديال لي ديبوندونس غادي يشارجي لي 20 مرة. دونك هذا مشكل لا في كوتي بيرفورمانس، حتى في كوتي ديال اورغانيزاسيون. مثلا انا في كوتي برودكسيون، دونك واش هاد الفيشي هذا واش إليمينيفي سا فيدير كومبريسي اكسيتيرا، ماشي باش يكون خفيف. دونك عندي 10 صعيب باش تجيريهم اكسيتيرا. دونك انا ما كرهتش هادشي كامل نجمعو في ان سول فيشي اللي نقدر نسميه باندل ولا سكريبت ولا اي سميه. المهم ديكو هاد الفيشي هذا غادي يتشارجا مره واحده، دونك ونقدر نديرو في الكاش. اي او ميم طون هاد الفيشي هذا نقدر نكومبريسيه، كومبريسيه ولا نمينيفيه. دونك عاد كوتي اورغانيزاسيون، دونك هذا سي ان فيشي de sortie. دونك ديجا عندي واحد الفيشي يعني في كوتي ديف اللي داير فيه لي ريكواير ولا لي زيمبورت ديالي. دونك غدا انا محتاج مثلا لايت بوكس، بغيت انا نحيد هذاك ليمبورت من هذاك الفيشي ديفينيتيفمون، يعطيني واحد الفيشي اللي بحال شي فيشي واحد اخر بلا هذيك ليبراري. دونك حتى في كوتي اورغانيزاسيون فهمتي لي سوبر خدام في ديفلوبمون، ولكن يعني نقدر نكومبيلي يعني فهمتي ان فيشي دو سورتي. هنا كيجي الدور ديالها، الدور ديال ويب باك. بيان سور ما كاينش ويب باك، كاينين دوطخ، وانا وريتكم غير اون بتيت طاش. دونك كاين بلان شوز ا فيغ افيك ويب باك. بيان سور راه كيما قلت ما كاينش غير ويب بوحدو. دونك ويب باك شنو هو الشرح ديالو؟ بغيف هو سي ان موديل باندلر. دونك كدير واحد لو فيشي اونطري كيتسمى انتر بوينت، اوكي، كدير فيه لي زيمبورت ديالك، جيكويري، لايت بوكس، كاع داكشي اللي محتاج، كيشدهم تيكومبيليهم كيخرج لك واحد فيشي تصوتي. المهم هادي بحال شي بغيف. اما كاينين شي حوايج اخرين بارمي هاد الحوايج، مثلا كيشد مثلا الفيشي ديالك، مثلا مشي درتي مثلا دي فاريابل ولا دي فونكسيون كيتسماو دي كود انوتيل، ولكن ما استعملتيهمش، مثلا بحال فونكسيون يعني في الفيشي تصورتي هما كاينين مثلا في ديفلوبمون، ولكن ملي كتخرج واحد الفيشي تصورتي ما كيخرجش لك هذاك الكود انوتيل لي بارمي هذا الكود انوتيل هذيك الفونكسيون اللي ما استعملتيهاش، ما درتيش ليها لابيل ديالها. او بيان سور دوطخ شوز فيا دي بلوغين ديالو، فيا دي لودرز. دونك مثلا بغيتي تخدم بالصاص بالليس ضروري خصك ان لودرز. المهم هادشي غنشوفوه في لي زوطخ فيديو. هادي غير بريزونطاسيون ديال لوتي. شكون هما صراحه نتي لي كونكورون ديال ويب باك؟ كاينين جوج، كاين رول اب جي اس، صراحه اوكين ايدي عليه، عمري استعملته. وكاين بارسل بصراحه بالنسبه لي ميني بروجي
حيت هو كيلعب على لا بيرفورمانس، كيلعب على فهمتي لا فيتاس ديال ديال الكومبيلاسيون. كما لاحظتوا هنايا فهمتي واحد البنش مارك ديرو هو، دونك فهمتي براوزر فايل حتى هو سي ان اوتي. دونك لا ديوري كيفاش يعني كيفاش كنخرج واحد الفيتي واحد الفيشي د سورتي. يعني هنا تيقول لك فوالا علاش انا المهم واعر. دونك هنا في سكوند عادي الا استعملتي الكاج. دونك 2.6 وما فيش دي بلوغين. هذا بارسل صراحه المهم زوين بسبب فهمتي المهم ان بيتي بروجي اكسيتيرا. يعني المهم شي حاجه خفيفه. المهم شي واحد غيسولني يقول لي علاش بدرت ويب باك. انا نقول لك علاش. ويب باك سي ان اوتي بوبولار، كاع لي فريم ورك دابا كيستعملوه بحال انجولار بحال في سيلي بحال لي فريم ورك باغ اكزومبل بحال لارافيل شي دوطخ. غير المهم لوكا ديال لارافيل هو كيستعمل ويب باك ولكن ماشي ديريكتومون. دونك كاين واحد الباكيج واحد المهم اون كوش ممكن الفوق، والباكيج سميتو لارافيل ميكس اللي بازي سيغ ويب باك. وهاد لارافيل ميكس بصراحه تري سامبل وهو موفر لك كلشي. يعني ما تحتاج انك دير حتى شي حاجه ابار الا احتاجيتي شي حاجه سوبليمونتير بيان سور. لو بوت ديال هاد لا فورماسيون ان شاء الله غنديرو واحد السيري ديال لي فيديو على ويب باك. المهم غادي نبازيو على الويب باك كيفاش كيخدم. يعني المهم فيا المهم دي رولز لي لودرز ديالو لي بلوغين ديالو. دونك هاد لا فورماسيون غتوريك ويب باك كومون سا مارش كيفاش كيخدم. فوالا هادشي اللي كاين. دونك جيسبر انكم تتبعوا معايا يعني لي زوطخ فيديو ان شاء الله.